شو تشو تشو توشو. ارخص trottinette في المغرب وغتصدمك السرعة اللي كتمشي بها. تخيل معايا هاد ال trottinette هادي كتمشي ب 40 كيلومتر في الساعه، اي هاد الصغيرة هادي كتمشي ب 40 كيلومتر في الساعه، ونتحدى اي واحد يكون عنده هاد الثمن. ارخص trottinette في المغرب حاليا، ما كاينش شي منافس ليها بهاد السرعة وبهاد الثمن. الثمن اللي كنقول لك غيصدمك بزاف. بالنسبة للناس اللي غيسولونا على l'autonomie، فكتشد 25 كيلومتر في l'autonomie، batterie اللي كبيرة بزاف الاخوان. وبالنسبة للموتور ديالها فكيجينا ب 400 واط. اجي قرب معايا دابا تشوف ال trottinette كيفاش كتجينا. ال trottinette الاخوان كتجينا بواحد design اللي simple بزاف. عندنا البلاصة ديال l'accélérateur الاخوان، وبالنسبة l'afficheur فكتجينا بهذا ال design هذا، كتضرب جوج ضربات كيتبدل ال mode، وبالنسبة للسرعه فكتطلع هنايا. و la charge الاخوان راه هما هاد الشريطات هادو. كيجينا الاخوان بهذا الكلاكسون هذا، وال frein الاخوان اللي قوي بزاف. ال frein الاخوان كيجينا اللور كما كتشوفوا، وبالنسبة لل frein القدام فكيجينا الاخوان اوتوماتيك. هذا هو الموتور ديالها كما قلت لكم الاخوان، كما شفتوا في الاول ديال الفيديو. فالاخوان الروايد كيجيونا gomme، يعني المشكل ديال التبياز ديال ال trottinette ديال الرويده ما غيبقاش. وال trottinette الاخوان كتجينا باللي روايد اللي صحاح، واخا تخشى فيهم اي حاجة في الطريق فما كيطرى لهم والو. وبالنسبة la marque ديال ال trottinette فكتجينا في واحد la marque من عند واحد la marque اللي معروفة بزاف واللي هي ماكس ويل، ماركة الاخوان معروفه. والثمن الاخوان ديال ال trottinette واللي كلكم كتسناو حاليا، فالثمن ديالها الاخوان كيبقى ب 1900 درهم. ارخص trottinette حاليا في المغرب بهاد المواصفات وجديده، غتاخذها مطرقه ب la garantie ديالك. والله ما يسر.